الإنسان العراقي منافق. الإنسان العراقي متعصب. الإنسان العراقي ابد ما راح يصير براسك خير. يابا نريد نشتغل من رخصتك أخوي. انت كذلك ما راح يصير براسك خير. تعودنا نسمع هالكلام وصار اللي يقول أنا عراقي وأفتخر ما يظل واحد ما يحشش عليه وينتقده. راح أسولف لك سالفة وإذا بيه شيء غلط اكتب لي عندك غلط. العراقي لما يتزوج أصدقائه هداياهم تجهز له بيته كله، اللي عليه الثلاجة واللي عليه المبردة واللي عليه التلفزيون، هذه عندنا بالعراق. العراقي لما يوقع بنكبة ويموت لأحد، في الكثير من محافظاتنا كل معارفه لما يحضرون للعزاء ينطوه أموال يسموها واجب حتى يشيلون عنا تكاليف مجلس الفاتحة وغيره. هذه عندنا بالعراق. النازحين بالعراق 3,600,000 نازح بحسب إحصائيات وزارة الهجرة والمهاجرين. كلنا شفنا شلون الناس ما قصروا وياهم، أهل المحافظات حملوا سياراتهم أكل وملابس وفرش وبطانيات وحتى مستلزمات صحية يا شعب بالعالم مسويها. هذه عندنا بالعراق. كلش عادي عندنا لما واحد عنده مناسبة وبيته صغير جيرانه يعطيه بيته، مرة يحول بيته مطبخ للضيوف، مرة مكان قاعدة واستراحة، مرات حتى يهيئ لبيته بس للمغاسل والصحيات. هذه عندنا بالعراق. مستحيل تشوف لك شايب سيارته عاطلة بالطريق ما تصفط سيارتك وتنزل له، حج نساعدك، محتاج شيء نوقف وياك، نوصلك للبيت. هذه عندنا بالعراق. حتى للأموات اكو وفاء، مستحيل تمر عليك فترة طويلة وانت ما زاير قبور أمواتك، ودائما تشوفنا نطبخ أكل ولو كمية بسيطة ونوزعها بثواب أمواتنا اللي ربما صار لهم 20 أو 30 أو 40 سنة متوفين. هذه عندنا بالعراق. بالمناسبات الدينية الكرم العراقي يبين على أصوله، لما يجون ملايين وهم ما جايبين وياهم لا أكل ولا شرب ولا حتى مفكرين بسكن أو فنادق. هذه عندنا بالعراق. خل أفاجئك شوية، ما حد قالوه بالأمريكي سوى دراسة عن أكثر الشعوب عاطفة بالعالم، العراق طلع الأول عربيا والسابع عالميا. الدراسة نشرتها The Independent البريطانية. بعد موقع Target Map سوى دراسة تحليلية بإشراف عالم النفس البريطاني ريتشارد لين عن أذكى شعوب العالم، العراق طلع مركزه 20 عالميا والأول عربيا. أرجوك أبوس راسك، كافي نحكي على أرواحنا ونحسس أنفسنا بالحقارة ونجلد ذواتنا. صح إحنا عندنا سلبيات وكل مجتمع ما يخلو من السلبيات، بس ثق إيجابياتك أكثر. هسه عندك استعداد تفتخر بكونك عراقي لو لا؟ إذا حسيت مجتمعنا محتاج لهذا الكلام سوي share للفيديو، وإذا عندك صديق مثل هذا أبو النرجيلة اللي خبلنا قبل شوية سوي له mention. كل العراق.